امال ايه الحله التانيه دي؟ لولو هتغديني ايه النهارده؟ وما تقوليش فسيخ ورنجة عشان زهقت منهم. يا سيدي بلاش فسيخ ورنج، هنجيب كشري من بره. على اساس ان انا بموت في الكشري، عايزين لقمه كده ترد الروح. بقول لك ايه، دماغك ما تلفش كده لبعيد علشان احنا متفقين ان انا مش هطبخ الايام دي خالص. بقى كده يا لولو، بصي انا هقدم لك عرض مره واحده مش هكرره تاني. لو قمت عملت لنا محشي هخرجكم النهارده. بجد ولا بتهزر؟ عيب عليك يا لولو. فريره. يا محمد يلا الاكل جاهز. يا اخيرا. بسم الله. ايه ده يا لولو، محشي بالفراخ؟ امال ايه الحله التانيه دي؟ ده انا مدلعاك، عامله لك بقى كوسه وبتنجان باللحمه. عقبال ما تقلبي انتي ادوق انا. بسم الله. الله، عظمه قوي يا لولو. لو اللحمه دايبه. اهو اي خدمه، عملت لك بدل الحله 2. بتهيألي بقى بعد ما نخلص اكل هنخرج. نخرج فين يا لولو؟ انت نسيت ولا ايه؟ انت مش قلت بعد ما نخلص اكل هتخرجنا النهارده؟ ايوه صح. اصل من حلاوه المحشي مسكر، انا مش مركز في الكلام بتاعك. هنخرج طبعا. طب انت ايه رأيك يا محمد؟ ننزل نقعد على البحر شويه ولا نروح نتمشى في المول ولا تعزمنا على ايس كريم؟ بس صدقني لولو، اللحمه بتاعتك طريه وجميله. انت بتتكلم في ايه وانا بتكلم في ايه؟ انا بقولك هنروح فين؟ هرد على كل اسئلتك يا لولو، بس رد على سؤالي انا الاول. ايه الشوربه الجامده دي؟ شكلها غريب قوي، اول مره تعمليها. ممكن ادوقها؟ دي شوربه ليبي، دوقها هتعجبك قوي. اقولك احنا ممكن ناخد العيال الملاهي. طموحها زاد قوي. مالي يا لولو، نروح يا حبيبتي. والله يا محمد انا شاكه كده من نبره صوتك، مش عارفه ليه حاسه بقلق كده. لا يا لولو، نبره صوتي متغيره من حلاوه المحشي. طيب طمنت قلبي. انا هقوم بقى البس العيال عبال ما انت تخلص. اخد صبع كمان، اصله مسكر وزي العسل. لا براحتك يا لولو خالص. انا لبست البنات يا محمد، انت هتلبس ايه؟ هو راح فين؟ انت نمت؟ يعني انت قلت لي اعملي المحشي عشان اخرجك وتروح نايم؟ ودي غلطتك يا لولو، في حد ياكل محشي ويخرج؟